بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد في سلسلة جافا سوينغ انترفاس غرافيك في جافا. اليوم إن شاء الله غنتكلمو على نوت كومبوزون غرافيك وهو تري، هاد الشكل هذا هنا. فأنا حاولت نربح واحد شوية الوقت بأنني حطيت لي كومبوزون هنايا باش ما نضيعوش الوقت وأنا كنحط لي كومبوزون قدامكم. غرضنا هو الكود. إذا هذا سي ان تكست اريا. إلا جيت لي بروبريتي نتوما كتلاحظوا جي تكست اريا هادي هنا منين جبتها. هي جي تكست اريا، هي تكست اريا هزيتها وجريتها وحطيتها في هاد البلاصه هادي. وهذا سيت ان جي تري، منين جبتو من هنا هاهو جي تري هزيتو وحطيتو هنا. فاش كتهزو كتحطو المره الاولى ما كيكونش فيه هادشي، هاد الموديل هذا ما كيكونش فيه. انا بدلت فيه هنايا، هنا كيكونوا واحد الحوايج اخرين، كتكون كولاز سبوتس وهنا واقيلا فروت ولا معرفتش فروي. الوغ كي بدلتو نجي لبروبريتي وكنجي لهاد موديل. شوف موديل كنكليكي هنايا الوغ وكنجي هنا وكنبدل. دابا هنا كاين كولرز، انا درتها كولور بالفرونسي وبدلت لي كولور رجعتهم بالفرونسي. ولاحظوا هنا واحد المساله، هنا راه كاين واحد شويه د ليسباس قبل هاد البلو هادي، كاين واحد شويه د ليسباس. الا حيت داك ليسباس واش كيطرا هنايا ما كتبقاش هاد البلو داخله وسط كولور. الا درت ليسباس ها هي كترجع وسط منها. اذا قبل هاد الربعه هادو كاملين راه كاين واحد شويه ديال ليسباس باش يقول لي بان هاد الربعه سو سون دي زونفون ديال هاد كولور هادي. هنا لا ميم شوز فونت راه هي جايه حتى للقنت، وهاد الربعه هادو راهم ولاد ديال الفونت، وهادو سو سون ربعه ديال لي فون. لي فون هما الانواع ديال الخطوط. فانا خصها ربعه ديال الانواع ديال الخطوط بيناتهم شويه مشهورين بحال اريال وهاد ارابيك تايب 60 هادو مشهورين، هادو شويه غاليين. اللي تحت لا ميم شوز ديمونسيون لاصقه، وهاد لي 4 ديمونسيون واحد شويه ليسباس باش يجيوني داخلين فيها هنا. شتا وكأن شجره عندها اغصان ديالها. هذا هو تري. والتري راه واحد المبدا مهم بغض النظر على الكومبوزون غرافيك. هنا راه واحد المبدا مهم في البروغراماسيون بزاف ديال اللغات. تري يعني اب وعنده اولاد، ودوك الاولاد يمكن يكون عندهم اولاد وانت غادي الشجره هذا كتولد. اذا الخلاصه هنا انه جيو بدلو حطوا ان تري هنا وجيو بدلوا هاد الامور هادي باش توليو بحال اللي دابا هنا. انا مازال اش غنديرو دابا بهاد تري وهاد التكست اريا؟ غنكتب هنا ان تكست وغنجي نختار من لي كولور. كاينين 4 كولور. الا سيليكسيونيت اون كولور لو تكست يتبدل بديك لا كولور. الا سيليكسيونيت ان فون لو تكست يتبدل يولي بداك النوع ديال الخط. الا سيليكسيونيت اون ديمونسيون الحجم ديال الخط يكبر. اذا بحال غنديرو هنا ان ايديتور دو تكست، كتكتب واحد شويه ديال التكست وكتبدل. هاكا الوورد ونوت باد والبوكلونز هادو كاملين سو سون دي ايديتور دو تكست. غير هادوك سو سون بلو بيرفورمون. حنا نديرو هنا شي حاجه سامبل. اذا فين بغيتي طال المسائل فاش نكليكي بلا سوري هنايا. اذا غنجي ندير كليك 3 ايفنت ماوس كليك، كندخل لهاد لا ميثود هادي جي تري واحد ماوس كليك. يعني فاش نكليكي على لو بوطون هنا فين غنديرو الكود ديالنا كامل. فاول حاجه كنديرها كندير ابيل لا كلاس ديفولت ميوتابل تري نود. هذا ديفولت ميوتابل تري نود. نود هي تشيلدرن بحال الولد ديال الشجره. نسميه هنايا نود. يلا نمشيو بسميه نود ونديرو في الاول ايكالا نول. ونجي هنا وندير اون كونديسيون اف جي تري يعني الشجره ديالنا جي تري واحد بوان get selected path. هي selection path. هذا selection path باش نوضحو لكم. لاحظوا هنا كاين الروت هو الجذر، كاين كولور هنا وسط كولور كاين لي زوط كولور. فلا بغيت ان شومان باش نوصل لواحد من دوك الولاد. دابا الولاد ما كيبانوش واخا تعيط كليكي هنا ما غيبانوك حتى تخدم البروغرام ديالك. فكاين واحد لو شومان من الروت هبطتي الكولور ومن الكولور هبطتي اون كولور من الولاد ديالها. انا فكاين هنا ان شومان. فجيت سيليكشن بات يعني جيب لي داك لو شومان. هذا هو معنى جيت سيليكشن بات. نقول هنا ديفيرون دو نول يعني راني مختار شي حاجه. شنو هاد الكونديسيون هادي باش ما تدوخوش؟ هنا كنقول ليه يعني راني مختار ان انفون. هذا هو معنى هاد الكونديسيون هنا. فاذا كنت مختار ان انفون فاول حاجه غندير غنجي دابا انيسياليزي هاد النود هذا. فغندير نود
ايكالا جي تري واحد بوان get selection path، نجيب لي داك لو شومان اللي قلنا وجيب لي اخر واحد فيه. فكاينه اون ميثود كتقول last path component، يعني الكومبوزون الاخير داك لو شومان، وهذا خصني نحولو لديفولت ميوتابل تري نود. فغنجي ندير هنا الكاستين، فغنحل القوس نسد القوس نحط هنايا كومسا. صايب دابا هاد النود هادي انا نخزن فيها لونفون اللي مختار باش غادي نستعملو دابا. ودابا داك لونفون خصني نعرف شكون لو بارون ديالو، الا كان مثلا جون ولا روج ولا بلو يعني اون كولور، ف لو بارون ديالو هو كولور. وإلا كنت مسيليكسيوني مثلا 18 في لي ديمونسيون، لو بارون ديالو هو ديمونسيون. إلا كنت مسيليكسيوني اريال مثلا، لو بارون ديالو هو فون. فخصني نعرف لو بارون ديالو. فنجي ندير اون كونديسيون هنا if node يعني l'enfant point get parent كاين واحد لا ميثود get parent كتجيب ليا لو بارون ديالو بوين، نحولو اون شين دو كاركتير ونشوف واش كيساوي ايكوالز، وندير ليه هنا كولور. ملي جبت هاد الكولور هادي ها هي هنا، يعني كنقول اذا كان لو بارون ديال لونفون اللي مختار هو هاد الكولور هادي، اش بغيتك دير دابا؟ ندخل لداخل ونشوف هاد لونفون هذا شنو هو. هاد لونفون هذا يمكن يكون واحد من هادو، قولوا معايا، يا اما بلو يا اما روج يا اما جون يا اما فير. غنغير لو تكست بناء على لونفون واش اين واحد من هاد الربعه هادو. فنجي ندير اون كونديسيون، نجي ندير if node point to string باش يحولوا لي اون شين دو كاركتير point equals، ندير لينا بلو. فاش بغيتو يدير هنايا، بغيت لو تكست اللي كاين في التكست اريا يولي بلو. التكست اريا اشنو سميتها تي اكس تي تكست. غنجي ندير هنا تي اكس تي تكست بوين سيت فورغراوند. لا كولور ديال لو تكست كدار اون ميثود سميتها فورغراوند، باك جراوند هي لا كولور ديال الخلفيه، فورغراوند هي لا كولور ديال لو تكست. ها فورغراوند اش درت تما فورغراوند وما نعطيش الاحمر هنا، يعني نختار الازرق فنعطيه هنا بلو، ندير ليه هنا بلو. وغنكرر هاد لي دو لين هادو، فغندير هنا else if نكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في وهنا ندير ليه روج، كونترول سي نجي هنا كونترول في ما تما داير لي اون ايرور سقوصا خديت. هاي غنكوبي هادي اون اوتر فوا اللون اخر جون، هنا كان كيساوي جون، هنا غندير يلو، اخر وحده غندير غير ايلز، سيبقى ان اوتر شوا هو ديال الخضر. غنكوبي هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في وندير هنا جرين. صايب خدام بروغرام مبدئي هنا باش نشوفو داكشي اللي درنا تحت الساعه. هانتوما غنعدو دابا فاش كنكليكي هنا، شوف دابا ديك الشجره كتبان ليا، فاش كنا في الانترفاس غرافيك ما كانش كتبان لينا، ولكن دابا ما حد كنكليكي هنا ديك الشجره كتبان ليا. فالا جيت الكولور وكتبت هنا ان تكست بعدا مثلا فوزي اونسيني جي تري، نختار بلو نحطو لو تكست ولا بلو، روج هذا كاين شي مشكل، جون فير هاد روج فيها شي مشكل. نشوفو شنو المشكل. المشكل انني ما بديتش ندير هنا بلو، درت كوبي كولي وخليتها، خاصني ندير هنا ريد. بروغرام نعاود نخدمو فوزي افي اون بيتيز نسا ما بدلش صافي. هو دابا احمر زرق صفر خضر، داك الصفر كاع ما كيبان كاع. احنا نكبرو الخط باش يبان مزيان. الا لابارتي الاولى احنا درناها، فغنجي نكوبيها وغنبدل فيها. اذا غنجي هنا لهاد الايف هادي، شوف هاد الايف هادي كونترول سي وغنجي هنا كونترول في وغنبدل هنا ماشي كولور، هنا لي فون، فغندير فون
نجي عاوتاني من ديزاين. ها هو فون هنايا لو باغي يكون هاد لو فون هذا. دابا الخطوطه خصني نجي نكوبيهم ما حافظهمش انا شنو هما. فغنجي نختار التري ديالي ونجي هنا لي بروبريتي ونجي لهذا الربع هادو ندير كونترول سي نسد هذا نجي للسوس نكوبي معاه هنا مبدئيا تنقل من هنا. ها هما نجي دابا اول حاجه كونترول اكس غنحط هذا هنايا. ثاني كونترول اكس غنحطو هنا باش نزبل عاوتاني هنا. هذا كونترول اكس نحطو بلاص جون صافي. هذا منحتاجوش لأن هو اللي بقى فغتاخدو هاد الالز هادي. مزيان. دابا خصني نبدل ماشي الفورغراوند ماشي اللون ديال لو تكست خصني نبدل لو فون. كاينه اون ميثود سيت فون. ها هي سيت فون. ها كتاخد ان فون هنايا. هنا كندير نيو فون لو فون جديد نيو فون لي بارونتيز و الكونستركتور ديالو كياخد ثلاثه ديال لي بارامتر. الاول هو لا فامي ديال لو فون اللي هي هادي. كونترول سي نجي هنا كونترول في فيرغول. ثاني كندير فون بوين بلين يعني تكست عادي ما بغيتوش بولد ما بغيتوش غليظ ما بغيتو والو. ثالث ديمونسيون ديال الخط. واش انا باغي نبدل الديمونسيون ديال الخط هنا لا فغنجيب الديمونسيون ديال الخط اللي كانت في التكست اريا. اذا غندير تي اكس تي تكست بوين get فون جيب لي لو فون ديالها بوين get size. هاد لاين اش كدير ليا كتجيب ليا ديمونسيون ديال لو تكست اللي كاين في التكست اريا وكتخليه كيما هو. علاش درنا هادشي؟ لان الكونستركتور ديال فون كيطلب ثلاثه ديال لي بارامتر. هنا لا فامي هنا هاد فون بوين بلين ولا بوين بولد ولا بوين ايطاليك وهنا ديمونسيون. فاجباري انني نحطها بهاد الطريقه هادي. غنجي دابا نكوبيي هاد لا لين كامله كونترول سي نجي هنا كونترول في وهنايا شنو غيتبدل؟ غتبدل غير هادي تحيد هادي غنعوضها بهادي نعاود نقوليها اون اوتر فوا فين هنايا كونترول في. ماشي هادي خصها تكوبي نكوبي هاد لا لين كامله كونترول سي نجي هنا كونترول في هيدا هي حتى هادي باش منساهاش كونترول في. ايوا هنا ارابيك سايد سيتين هو اللي غيتعوض هنا وهنا اريال هادي عارفه اريال. طيب سامعش خدمو البروغرام باش نشوفو واش داكشي دار. جافا جي 3 est un composant magnifique. Alors نجي الفون نختار هذا لاحظت شو الخط تبدل. نختار هذا عاود تبدل. ها هو هذا عربي ها هو الاريال العادي ما صامعش. ديرنيير ايطاب الحجم ديال الخط. فغنجي نكوبي عاوتاني هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في. الوغ هنا سميتها ديمونسيون دونك ديمونسيون. هنا عقل شنو درت واقيلا 10 ودرت 14 ودرت 18 وهاد الارز هادي غتاخد 22. دونك هادو هما الاحجام اللي درت ديال الخط. دابا هاد السايز هذا اللي غيتبدل. فهنايا غندير ليه 10 هنايا غندير ليه 14. من قبل كنجيب من تكست اريا الحجم وكنحطو هنا باش ما يتبدلش الحجم ديال الخط. دابا انا كنبدل الحجم ديال الخط. في الحاله الاولى 10 في الحاله الثانيه 14 في الحاله الثالثه 18 وفي الحاله الاخيره 22. هنا ما بغيتوش يبدل ليا لو فون هذا انا ما بغيتوش يتبدل. فاش غندير هنا تي اكس تي تكست يعني تكست اريا جيب لي لو فون get فون وبغيت لا فامي فغندير get family. هادو كيتسموا لي فامي دو فون. هادو
غنكوبي هاد لا لين هادي كونترول سي وغنعوضها هنايا كونترول في نعوضها هنايا كونترول في ونعوضها هنايا كونترول في. نخدم البروغرام المرة الأخيرة قبل ما نرجع نشرح رابيدمون. إذا دابا نكتب ان تكست ce programme est terminé. نجيب لي لا كولور نرجع ازرق نبدل لي لو فون نرجع هكذا نبدل لي ديمونسيون دير 18 مثلا دير 22 مثلا دير 10 بدل لا كولور نرجع بهذا الشكل هذا بدل الحجم عاوتاني يعني انت كتلعب به كيما بغيتي. اذا حنا كرينا ان بوتي ايديتور دو تكست كتكتب ويمكن لك تبدل الخصائص ديال لو تكست اللي كتبتي هنا. نجي نشرحو رابيدمون. اول حاجه ندوز على جيتري. الوغ جيتري هو واحد لو كومبوزون كيحط لك لي كومبوزون ديالك هنا على شكل شجره. الاب او الجد ديالهم هو هاد الروت هذا، الاب هو هاد الكولور هذا، وكاينين دي زونفون وسط هاد الكولور هادي. فاش كتخدم بروغرام كيبان لك الا كليكيتي على ديك لا فلاش اللي كتخرج. اي لا ميم شوز هادو كاملين اباء وكل واحد عنده اولاد ديالو. شحال ما بغيتي ديال الاولاد تزيد. الا بغيتي تزيد انت مثلا دوك الكولور غتجي لي بروبريتي هنايا الموديل وغتجي مثلا هنا تحت من فيغ غدير شويه ديال ليسباس هكذا ودير مثلا مارون مثلا وكمل دير شحال ما بغيتي ديال الابناء. مزيان. اذا هذا هو جيتري. نجيو دابا للكوداج ديالنا. استعملنا هاد لا كلاس هادي باش كنجيبو لونفون. كتجيب ليا داك لونفون اللي كاين لداخل سواء جون بلو اكسيتيرا. انيسياليزيتو في الاول بنول وجيت دخلت لداخل قلت ليه شوف ليا واش راك مسيليكسيوني ان اونفون. هذا هو معنى ديفيرون دو نول، يعني شوف ليا في الشجره واش راني مسيليكسيوني واحد لو شومان واصل ان اونفون. الا لقيتي مسيليكسيوني ودخل دير الخدمه كامله. اول حاجه داك لونفون غتعطيه اخر اليمون في لو شومان ديالي. تجيت سيليكتد بات كتجيب ليا لو شومان باش تبان لكم. عرفتوا شنو غندير؟ غنجي هنا الفوق وغندير سيستيم بوان اوت بوان برينتلين وغنجيب هذا كونترول سي ونجي هنا ندير كونترول في نخدم بروغرام. هذا واش غندير هنا افيشا ليا نول. علاش؟ حيت مازال ما مسيليكسيوني تا اونفون. لاحظتوا فاش سيليكسيونيت هذا ها هو لو شومان بادي من الروت اللي هو الجد داز لهاد لو بارون اللي هو لو فون عاد داز لهاد النود هذا هاد الابن هذا هو افيشا لي انا. انا سيليكسيونيت هذا شتي الا جيت هنا ها العشرة شتي ها كيعطيني لو شومان. اذا هاد جيت سيليكشن بات كتجيب لي لو شومان. هاد جيت لاست بات كومبوننت كتجيب لي اخر واحد في لو شومان يعني لونفون اخر واحد في داك الطريق هادي. مزيان. اذا كان داك لونفون لو بارون ديالو راه هو كولور فداك لونفون غيكون يا اما بلو يا اما روج يا اما جون يا اما فير. فإلا كان بلو حول لي اللون ديال لو تكست لبلو، كان روج حول لي روج اكسيتيرا. هاد لا ميثود سيت فور جراوند عقلوا عليها راه خدامه في كلشي في كاع لي كومبوزون. سيت فور جراوند كتبدل اللون ديال لو تكست. مزيان. اف الثانيه فيها لو فون. هنا خدمنا بلي فون انواع ديال الخطوط. فكنقول ليه سيت فون هذه لا ميثود باش كنبدل لو فون ديال واحد لو تكست. كنقول ليه داخل نيو فون وكنعطيه هنا ثلاثه ديال لي بارامتر. لا فامي وكاينين بزاف ديال لي فامي يمكن لك تجي تحل وورد مثلا وورد. الا بغيتي تشوف لي فامي هذا نحل ان دوسي فياج هما لي فامي. ماشي تجي هنا كتلقى لي فامي اللي كاينين في السيستيم ديالك. ماشي هما مزيان. اذا سيت لو فون كتختار هنا ان فامي وكتقول لي هنا واش بلين ولا مثلا بولد. ماشي هي الخط غليظ. واش ايطاليك هي الخط يكون ميل. شا نرجعو داك بلين اللي كان. وهنا كتعطيه الحجم ديال الخط. وبما ان هنا ما باغينش نبدلو الحجم ديال الخط باغي نبدلو غير لا فامي فكنقول ليه جيب ليا الحجم ديال الخط اللي كاين اصلا في التكست اريا ديالي وخليه ليا لو ميم. هذا هو معنى هاد لا لين اللي داز هنا. لا بارتي الثالثه باغي نبدل لي ديمونسيون فكنقول ليه باغي نبدل لو فون. اي حاجه مرتبطه بالخط راه كتجيبها من سيت فون. اذا باغي نبدل لو فون وكاش باغي نبدل غير الديمونسيون في الاخر. كتعرض الديمونسيون هما اللي تبدلوا. هنا كنقول ليه جيب لي سيدي لو فون لا فامي
ديال لو تكست اللي كاين في التكست اريا وخليه هي كيما هو. ولا ميم شوز هنايا، باغي ما باغي نديرو ولا نغلظو ولا نميلو له، باغي نخلي ان تكست بلين عادي. انا اذا كانت من الشرح يكون واضح، نشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.